تعالوا بقى ناخد كده حاجتين سهلين ويبقى خلصنا الشابتر خالص. زي ما قلنا هو من الشابترز السهلة. هناخد الالرجيك راينايتس. يعني ايه الالرجيك راينايتس؟ ده واحد من الاتوبيك ديزيز او الاتوبيك كونديشنز اللي سببها الاي جي اي. الاي جي اي بيعمل لي دي جرانيوليشن، بيطلع لي مين لي بقى هنا الهستامين ريليز. فهنا المتهم الاول هو الهستامين، عشان كده هلاقي الانتي هيستامينيك او الانتي هيستامينز اللي احنا هنتكلم عليها هي الكورنر ستون في الثيرابي بتاعي او الثيرابيوتيك موداليتيز. العيان بيبقى عنده ممكن راش، بيبقى عنده لاكريميشن اللي هي ريد اي، والاي كمان بيبقى فيه تيرز وكده، في راني نوز او راينوريا، في سنيزنج، ريد اي زي ما احنا قلنا، واتشنج. تمام. يبقى الالرجيك راينايتس، الالرجيك راينايتس ما هي الا condition mediated by IgE characterized by sneezing ورينوريا او اللي هي راني نوز يعني، وشويه سنيزنج واتشي اي ولاكريميشن والحاجات دي. طبعا الهستامين هو المين او المين كورنر ستون في السبب بتاعي او المين كوز بتاعي، فعشان كده الانتي هيستامين هنلاقيها هي الكورنر ستون بتاع التريتمنت. الهستامين نتكلم شويه عنه كده. احنا كلنا عارفين ان هو نيورو ترانسميتر في البرين، وكمان بيأكت از ا كيميكال ميديتور. هستامين is formed by the decarboxylation of amino acid histidine. هو جاي لي من الهستidine بتفاعل كيميائي بنسميه ديكاربوكسيليشن عن طريق الانزيم اسمه هيستidine من الاوريجين بتاعه هيستidine ديكاربوكسيليز. فدي برضو معلومه مهمه وسهله مش محتاجه اي حاجه يعني. it is present in all tissue، موجود في كل الخلايا تقريبا، والsignificant amount في اللنج، عشان كده بخاف قوي من البرونكو كونستراكشن. في السكن عشان الريش، البلاد فيسلز فازو دايلاتيشن، والجي اي تي نفس الكلام، بيزود بقى ال HCl والحاجات اللي احنا قلناها في المعده دي. It's found in high concentration in mast cell، موجود بكميات كبيره في الماست سيل وكمان البيزوفيل، وكنا قلنا ان البيزوفيل اصلا ماست سيل ولكن بتجوب البلد. الهستامين ريسبتور عندي H1 لحد H4، H1 و2 و3 و4، ولكن ال1 وال2 هم المهمين بالنسبه لي. ما عنديش غير البيتا هيستين هنتكلم عليها بعد شويه، هي اللي شغاله قوي على ال H3. are widely expressed and are the target of clinically useful target، يبقى useful drug. يبقى انا عندي ال H1 وال H2 هم اهم حاجه بالنسبه لي. ال H1 receptor stimulation هتعمل لي ايه؟ هتعمل لي smooth muscle contraction، فعشان كده لما ادي انتي هيستامين هيقلل شويه الكونتراكشن اللي بيحصل ده. الكابيلاري ليكج او بيرميابيليتي بيبتدي يزيد عشان تبروموت الفازو دايلاتيشن وتريكروت كل الانفلاماتوري ميديتور. انهانس السكريشن اوف برو انفلاماتوري سايتوكاين زي ما احنا اتكلمنا. يبقى لو انا عكست العمل بتاع ال H1 ريسبتور ده فاديت انتي هيستامين. انتي هيستامين اقصد بيها ان انا شغال على ال H1 ريسبتور، انما لو محتاج حاجه تشتغل على ال H2 ريسبتور هسميها H2 بلوكر مينلي، هبقى مور سبيسيفايد فهسميها H2 بلوكر. ال H2 طبعا احنا عارفين ان هي في البارايتال سيل، وبتزود بقى ال HCl والحاجات اللي احنا قلناها في الجي اي ديس اوردر. الهستامين play an important role in allergy and anaphylaxis، مهم قوي. عشان كده في الانافيلاكسس بدي نور ابنفرين او نور ادرينالين بلس الانتي هستامين بلس اور ماينس الكورتيكوستيرويد. ولكن يبقى احنا كده اتكلمنا عن الالرجيك راينايتس المجمل اللي احنا عايزينه، وعرفنا السيمتومز. نعرف بس ان هو بيسموه كمان الهي فيفر، فناخد بالنا من التسميات المختلفة ممكن تجيلنا. وعرفنا ان الهستامين هو الدور الرئيسي، هو القائم بالدور الرئيسي او play an important role في الالرجي عموما، وخصوصا الاتوبيك ديزيز، الاتوبي بقى والانافيلاكسس والحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها في الاميونولوجي دي. وهنا طبعا هيبقى في الرجنز كتيره زي اللي احنا اتكلمنا عليها في الازمه، في بولينج جرين، الدست، البيت داندر، كل الكلام ده ممكن اعتبره كالرجن بالنسبه لي. هنخش بقى على الديزيز نفسه سيفيريتي. ممكن اقسمه مايلد، حاجات بسيطه كده وبيجي على فترات، فبسميه مايلد او انترميتنت سيمبتوم زي الازمه بالظبط. ده ممكن اعالجه بانتي هيستامين كده اورال والدنيا بتتحسن يعني. وفي بقى كرونيك مودريت تو سيفير، ده لازم بقى ياخد انترانيزال كورتيكوستيرويد. ففي الحاله دي الكورتيكوستيرويد او الانترانيزال هتبقى الكورنر ستون لو هو مودريت تو سيفير والسيمتومز بتاعته كرونيك ماشيه معايا فتره كبيره. تمام. ندخل بقى على التريتمنت المهم بقى، الجزء المهم بالنسبه لنا. احنا قلنا المهم في الجزء اللي فات يعني. طبعا
في البدايه كده انا عندي الرجين، لو اكسبوزد ليها يبتدي يظهر الحساسيه دي، هي نوع من انواع الحساسيه طبعا ايا كان مكانها فين، فافويد الالرجين. وطبعا هنا سهل ان انا اعرف نوع الالرجين بحاجه اسمها بريك سكان تيست، اللي احنا بنعلم ونحقن تقريبا عندنا 18 او 22 الرجين، بنبتدي نحقنهم ونشوف الدنيا فيها ايه ونعرف نوع الالرجين بالظبط ونبتدي نتجنبه او نعمل له بقى دي sensitization. مهم قوي، جمله مهمه، special ventilation والفاكيوم are not recommended. يعني انا الحاجات اللي بتديني سبيشال فنتيليشن زي مثلا فلترز معينه مثلا اجيبها في البيت، الهيبا فلتر، اجيب فاكيوم معينه مثلا عشان اسحب الدست والحاجات دي، قال لك نوت ريكومندد وممكن تزود لي المشكله واكسبنسيف كمان على الفاضي. اهم حاجه بس السلاين نيزل اريجيشن دي هتبقى مهمه جدا جدا جدا، زي ما احنا شايفين في الصوره اهي بعمل سلاين اريجيشن، وخصوصا هتبقى كويسه جدا للاطفال والبريجنانت فيميل. تمام، بحط كده سلاين مع ورم ووتر، ممكن اخليها ايزوتونيك، وممكن لو في اديمه عاليه وكونجيشن زياده شويه ممكن اخلي المحلول بتاعي هايبرتونيك. وجدوا ان هي بتقلل لي السيمتومز بتاعتي، وزي ما قلنا بتبقى من الحاجات المور سيف في الاطفال والبريجنانت فيميل. بيقول لي بقى لو السيمتومز بتاعتي مايلد وانترميتنت سيمتومز كده، ممكن الاورال انتي هيستامين لوحدها وخلاص الدنيا هتتحسن. لو مودريت تو سيفير سيمتومز هتبقى الانترانيزال ستيرويد هي الفيرست لاين اوف ثيرابي عندك. فناخد بالنا من القصه دي ونشوف مين الكورنر ستون والكيس سيناريو اخباره ايه وشكله عامل ازاي. اول حاجه بقى نتكلم على الانترانيزال سترويد، بما انها هي الكورنر ستون لو الحالات مودريت تو سيفير. هنعرف الاكزامبلز طبعا كلنا عارفينها زي النيزونكس والفليكسونيز والحاجات اللي في السوق دي، فلوتيكازون وبيكلوميسازون، بيوديزونايد، تريامسينولون، موميتازون، اسامي كتير وكلنا طبعا عارفينها. اهم واحد طبعا في البريجننت فيميل بوديزونايد، وناخد بالنا ان هو ده اللي ماشي معانا طول ما انا بتكلم عن الفيميل. هي الفيرست لاين تريتمنت فور ايه؟ فور كرونيك مودريت تو سيفير ديزيز. يبقى انا على طول ادخل على الانترانيزال ستيرويد، وافكتيف ان ريديوسنج، الجمله دي مهمه قوي، بيفيدني في تقليل كل بقى السنيزنج، الاتشنج، الراينوريا، وكمان بيفيدني في الكونجيشن. يعني في البدايه كده لو انا الكيس عندي فيها كونجيشن وفيها كل الاعراض اللي احنا قلناها دي، وعندي اوبشن انترانيزال ستيرويد، فهيفيدني في كل ده. مش لازم احط دي كونجستنت زي الاوكسيميتازولين مثلا، سودوفيدرين، الكلام ده مش ممكن، مش شرط ان انا احطه في الاول. البوديزونايد طبعا هي البريفيرد نيزال ستيرويد في البريجنانسي، واخد بالي بس ان انا كل الحاجات اللي هي الانترانيزال اصلا، وخصوصا لو كان سبراي مسموح لي في اكتر من 6 سنين، ولكن بيقول لي الفلوتيكازون وال تريامسينولون اللي هم اول 2 دول ممكن استخدمهم عندي اكتر من 2 سنين. تمام. الادفيرس افكت طبعا هي كلها لوكال ادفيرس افكت، ممكن تعمل لي دراي نوز، ممكن تعمل لي ابيستاكسس، ولو عملت طبعا ابيستاكسس لازم اوقفها، ممكن تعمل unpleasant تيست ودراي وممكن تعمل شويه هيدك. تمام. يبقى لو حصل الابيستاكسس دي خلاص وقف البخاخ وابتدي شوف بقى، لو هي منها خلاص في الغالب مش هنرجع لها تاني. واخد بالي بس ان هي ممكن تتاخر شويه على ما تدي الفول افكت. الافكت بتاعها هيظهر مثلا في خلال اول 3 ايام، عشان تديني بقى البيك بتاعي او اخد الفول افكت بتاعي لازم استنى اتليست 1 ويك. يعني ما ينفعش العيان بتاعي يبتدي يغير في اول 2-3 كده، لازم يستنى 1 ويك كاملين، وبعد كده اسس الريسبونس بتاع حضرتك وشوف الدنيا ماشيه ازاي. تمام. يبقى كده دي المعلومات اللي تهمنا في الانترا نيزل كورتيكوستيرويد او ستيرويدز. هناخد بقى الانتي هيستامين، وهتبقى ايه كلامنا عنهم بالحاجات اللي تفيدنا برضو. زي ما قلنا من شويه، لما اقول الانتي هيستامين كده وما حددش، يبقى انا اقصد الاتش 1 بلوكر. يبقى اي حاجه او اي ميديكيشن هيروح يقفل لي الاتش 1 باي بروبرتيز ثانيه بقى مش هتفرق معايا، المهم هو بيبلوك الاتش 1. وطبعا احنا عارفين ان هو الانتي هيستامين وخصوصا فيرست جنريشن منها بيستخدموا في فرايتي اوف كونديشن زي الالرجيك راينايتس اللي احنا بنتكلم عليها، بيستخدموا برضو في الاكيوت الرجي والانافيلاكسيس مع الابنفرين، بيستخدموا في الكف ككف سبريسنت وانتي تاسف، في السليبنج اتكلمنا عليهم في الانسومنيا كسيديتنج ايجنت زي وخصوصا الفيرست جنريشن او الهيدروكسيزين، بيستخدموا طبعا في الموشن سيكنس وانتي نوزيا وفوميتنج بتاع الموشن سيكنس دي.
واتكلمنا عليها في الجي اي شويه كده. الاورال انتي هيستامين ار يوسفول زي ما احنا قلنا في المايلد تو مودريت ديزيز، وخصوصا لو كان انترميتنت، بتعالج كل الاعراض الاتشنج السنيزنج الراينوريا، ولكن مالهاش افكت، او يعني لو اشتغلت هتبقى ليتل افكت، مش هاخدها في اعتباري كنيزل دي كونجستنت. فهنا في الحاله دي في الانتي هيستامين لازم اضيف معاها دي كونجستنت من البدايه كده. بتتقسم لجنريشن اكوردنج تو الكيميكال ستراكشر، وهل هو بيعدي البلاد برين بارير ولا ما بيعديش. الفيرست جنريشن طبعا كلنا عارفين ان كلهم لايبوفيليك، فهيعدوا البلاد برين بارير ويدخلوا السي ان اس ويعملوا لي بقى السي ان اس مانيفستيشن، وخصوصا السيديشن. كلنا عارفين الايجنت دايفين هيدرامين، دايمين هيدرانيت، كلورفينيرامين ماليت، سايكليزين، ماكليزين اللي بيستخدموا في البريجنانسي، كلهم لايبوفيليك ايجنت بنتريت السي ان اس وبيعملوا سيديشن، ودي اللي بخاف منها. وللاسف ليهم انتي كولينرجيك اكتيفيتي، فاخد بالي بقى من كل الانتي كولينرجيك ادفيرس افكت والكونترا انديكيشن زي البيناين بروستاتيك، الجلوكوما، الديمنشيا، الكوجنيتيف امبيرمنت، والكونستيبيشن، كل الكلام اللي احنا حافظينه من الانتي كولينرجيك ادفيرس افكت ده. طبعا هي شورت ديوريشن، فلازم اكررها فريكوانت تايم، ممكن استخدمها كل 4 ل 6 ساعات، وليس بوتنت طبعا عن السكند جنريشن. عندي بعض الايجنت كده ليهم سبيسيفيك كاركترز او سبيسيفيك يوز زي السيناريزين، كلنا عارفين ان هو بيحسن شويه البلاد فلو، فبيستخدم في حاجات بقى الدوخه والكلام بسبب الايه اللو بلاد سبلاي. فميزته ان هو بيبروموت السيريبرال بلاد فلو، فاخد بالي من الجزء ده. الماكسيمم دوز بتاع الكلورفينيرامين بيبقى 24 مللي جرام بير داي على كل 4 ساعات زي ما قلنا او 6 ساعات، وبالمثل برضو الدايفين هيدرامين 300 مللي جرام على كل 4 ساعات او 6 ساعات. الادفيرس افكت طبعا زي ما احنا قلنا سيديشن وسي ان اس ادفيرس افكت، ممكن يعمل لي الانتي كولينرجيك ادفيرس افكت اللي احنا حافظينها، اخاف من الكوجنيتيف امبيرمنت، وفي نفس الوقت اخاف من الهاي دوز من السيجر والاريزميا، فناخد بالنا من كل الكلام ده، مهم جدا جدا. طبعا كونترا انديكيشن في النيو بورن والبريماتيور انفانت، واقل من 6 سنين اوعى حذاري تستخدمها. بعض الحاجات الايجنت البسيطه قوي اللي ممكن استخدمها زي الدايفين هيدرامين مثلا، ولكن يعني not recommended اقل من 6 سنين، وبعض الريفرنس بتقول لي اقل من 12 سنه بلاش يعني. الحاجات اللي هي السكند جنريشن مور سيفر، وكمان الادفيرس افكت بروفايل بتاعها اقل شويه، وفي حاجات كمان مسموحه من 6 شهور واقل، وهنتكلم عليها بالتفصيل بعد شويه. اللاكتيتنج ماذر طبعا كونترا انديكيشن فيها الالدرلي بيشنت بقى، وخصوصا اللي معاه البيناين بروستاتيك هايبرتروفي، الجلوكوما، الديمنشيا، ومع الماو انهبيتور. تمام، يبقى احنا كده اخدنا كل ما يخص الفيرست جنريشن. في الاخر بقى السلكتد انديكيشن هنبتدي نستخدمها، وازاي نتشوز او نعمل تشويس ل الابروبريت انتي هيستامين. مجمعها لكم في جدول كده حلو ان شاء الله، هيسهل لنا في الحفظ. السكند جنريشن اللي هو الستريزين، الليفوستريزين طبعا كلنا حافظينهم، لوراتيدين، ديسلوراتيدين، فيكسوفينادين، والكيتوتايفين اللي احنا اتكلمنا عليه من شويه. انتي هيستامين سيلكتيف سكند جنريشن وس سبيسيفيك ماست سيل ستابلايزر. طبعا ما بيعدوش البلاد برين بارير، هم بولار كومباوند، فلس ديتنج بقى ولس سي ان اس ادفيرس افكت، فدي ميزه بالنسبه لي لكبار السن، الناس اللي عندها بيناين بروستاتيك وجلوكوما، واللي احنا قلناه بقى عكس الاتش 1 هتبقى اللي هي الاتش 1 فيرست جنريشن هتبقى هنا في السكند جنريشن. ليها لونج ديوريشن اوف اكشن، ففي اغلب الاحيان بستخدمها مره واحده في اليوم وتكفي لي ال 24 ساعه، وملهاش انتي كولينرجيك اكتيفيتيز، فمش هخاف من الانتي كولينرجيك ادفيرس افكت. الستريزين هو partially sedating، ممكن يعمل سيديشن خفيف كده شويه، ولكن اقل 2 ايجنت فيهم بقى كلهم في السيديشن هو الفيكسوفينادين واللوراتيدين، فانا لو محتاج حاجه ما تعمليش خالص فانا هفكر في اللوراتيدين او الفيكسوفينادين.
الكيتوتايفين طبعا اخد بالي ان هو له ماست سيل ستابلايزنج زي ما احنا اتكلمنا، نوت ريكومندد اقل من سنتين، مش محبذه او مش مفضله فيما عدا تو ايجنت الليفوسيتريزين هناخدهم في الجدول والديسلوراتيدين. الماكسيمم دوز بتاع الفيكسوفينادين، الحاجات الدوز اللي انا ببقى كاتبها دي بتحفظ يعني، الماكسيمم دوز بتاع الفيكسوفينادين 180 مللي جرام بير داي، واللوراتادين 10 مللي جرام بير داي، والديسلوراتادين 5 مللي، وبرده الستريزين 10، والديس او الليفوسيتريزين بقى اللي هو الاكتيف فورم، والديسلوراتادين هو الاكتيف فورم من اللوراتادين، فبيبقى نص الجرعه بتاعه الايه البروتوتايب بتاعي. يبقى احنا كده خلصنا الجزء برضو اللي عايزين نقوله، اللي هنا بقى الجدول اللي انا بقول لكم عليه ان انا مجمع لكم السلكشن اوف سيوتابل انتي هيستامين. لو جالي في الكيس ان مين افضل واحد لاقل من 6 شهور، ما عنديش غير ايجنت واحد اللي هو داي ميثندين. داي ميثندين ده اللي هو الفينستيل في السوق، اللي هو الفينستيل النقط ده. لو العيان بتاعي اكتر من 6 شهور واقل من سنه، يبقى انا ما عنديش غير الاوبشن الوحيد اللي هو الليفوسيتريزين. لو اقل من سنه بقى تحت العمر ده لحد 6 شهور، فانا عندي الديسلوراتادين. يبقى انا البريجننت فيميل عندي الستريزين واللوراتيدين هما البيست اوبشنز. الالدرلي اخد السكند جنريشن بلاش الفيرست جنريشن، ولو اخترت من السكند خليك في الديسلوراتيدين واللوراتيدين والفيكسوفينادين والليفوسيتريزين بترتيب الافضليه. تمام كده. ولو العيان بتاعك بقى خايف عليه من السيديشن وكده، فما عندكش غير اللوراتيدين والفيكسوفينادين، اقل 2 ايجنت في موضوع السيديشن ده. لو محتاج حاجه تعمل لي فاست ريليف وفاست اونست، ما عنديش غير الستريزين والليفوسيتريزين. الحاجات اللي ليها انتي تاسيف بروبرتيز زي الدايفينهيدرامين زي ما احنا قلنا. لو العيان عنده ميجرين ممكن استخدم البيزوتافين. البيزوتافين انتي هيستامين ويز ميجرين بروفيلاكسيس بروبرتيز، فاخد بالي من النقطه دي. العيان عنده موشن سيكنس، فعند حضرتك بقى اوبشنز كذا حاجه من الفيرست جنريشن، واهمهم الدايمين هيدرونيت. لو العيان عنده فيرتايجو بسبب المينيرز ديزيز، دي تحفظ زي اسمنا، ما عنديش اوبشن غير البيتا هيستين، بيقفل لي الاتش 3 ريسبتور، فهو اتش 3 ريسبتور بلوكر. المورنينج سيكنس اللي بيجي في البريجننت فيميل الصبح كده، ما عنديش غير السايكليزين والماكليزين، وكنا اتكلمنا عليهم في الشابتر اللي فات. الابيتايت ستيمولانتس قلنا من شويه السيبروهيبتادين، قلنا ان هو له اكتيفيتي على السيروتونين كسيروتونين انتاجونست، فبيعمل شويه ستيميوليت للابيتايت، اللي هو طبعا الترايكتين في السوق، وطبعا مشهور الترايكتين ده مشهور جدا يعني. الحاجات اللي ليها فاست اونست الستريزين والليفوسيتريزين زي ما احنا قلنا فوق، والسيناريزين طبعا عرفنا ان هو بروموت السيريبرال بلاد فلو زي ما احنا اتكلمنا فوق، وله شويه كالسيوم شانل بلوكينج اكتيفيتيز، فممكن استخدمه في الحاجات اللي تزود لي شويه البلاد فلو للبرين. يبقى احنا كده خلصنا برضو ما يشغلنا ويهمنا في الانتي هيستامين. هنتكلم على الديكونجستن. طبعا الديكونجستن بيستخدم افضل حاجه توبيكال، ولكن في حاجات اورال زي السودو افيدرين، كل فكرتها ان هي الفا 1 اجونست، فبتبتدي تعمل لي فازو كونستراكشن في الكونجستد بلاد فيسل اللي فيها اوريدي فازو دايليتيشن او فيها دايليتيشن. الفينايل افرين والسودو افيدرين بيستخدموا اورال، والفينايل افرين نوت ريكومندد قوي، بور اورال ابزوربشن، فالسودو افيدرين غالبا هو اللي موجود عندي. ليها فاست اونست اوف اكشن من 15 ل 60 دقيقه، ولكن الانترانيزال زايلوميتازولين ليها الفاستست اونست، يعني اسرع واحده. لو انا محتاج مفعول سريع جدا يبقى انا هلجا للاوكسيميتازولين والزايلوميتازولين اللي هي الانترا نيزل. الادفيرس افكت بتاعتي بتبقى كلها ليها علاقه بالسي ان اس ستيميوليشن زي الهيدك والانسومنيا، وكمان حاجات شغاله على كاردياك ماسل زي التاكي كارديا، والبلاد بريشر ممكن يرفع معايا. اخد بالي بس ان هي كونترا انديكيتد في البريجنانسي واقل من سنتين ومع الماو انهبيتور. الانترانيزل اوكسيميتازولين وزايلوميتازولين نفس الفكره، ولكن هو بريفيرد ايجنت لانه توبيكال، بيستخدم كدي كونجستنت. تاخد بالي بس ان ممكن يحصل ريباوند كونجيشن لو استخدمت اكتر من 5 ل 7 ايام، فما تعديش ال5 ايام لو حضرتك بتستخدمها. وليها طبعا زي فاستست اونست اوف اكشن من 5 ل 10 دقائق كده بتدي لي المفعول بتاعي. برضو احنا مش عايزين اكتر من كده في حالات
الالرجيك راينايتس. هنتكلم سريعا كده عن الار اس في او ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. اللي يهمنا فيه هو الموست كومن كوز اوف بيدياتريك برونكيولايتس اند نيومونيا، وخصوصا في الاطفال اقل من سنه. فعشان كده اخد بالي بقى من الحاجات بتاعته. هو في الغالب بيبقى مايلد سيلف ليميتد ديزيز، مش محتاج اي حاجه غير ان اعمل سبورتيف كير للعيان بتاعي وخلاص كده. فعندي بقى الامتحان اللي بيجي لي بروفيلاكسز وتريتمنت، بعالجه ازاي وبعمل بروفيلاكسز ازاي. طبعا البروفيلاكسز اهم حاجه الجود هاند هايجين والهايجين عموما، جود هاند هايجين براكتسز، والباليفيزوماب. الباليفيزوماب ده بستخدمه فقط للبروفيلاكسس، بيستخدم حقنه شهريا كده لمده 5 جرعات في الناس الهاي ريسك. وعندي كرايتيريا كده للهاي ريسك بوبيوليشن، ولكن مش علينا ان انا احفظها، بس جاست ان انا بعرف الباليفيزوماب ان هو بيستخدم فور بروفيلاكسز اونلي، مش كتريتمنت للريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. امال التريتمنت هو ايه؟ هو زي ما قلنا سبورتيف كير فقط. ممكن اضيف ريبافايرين، ولكن يعني ريكومنديشن اجينست اصلا ان انا استخدم اي ايجنت. جاست ان حضرتك تعمل سبورتيف تريتمنت او سبورتيف كير للمريض بتاعك، وخصوصا لو كان صغير في السن. طبعا لو كده هتبتدي لو عنده حراره هتدي بقى باراستامول وهكذا. يعني السبورتيف كير فقط في التريتمنت، والباليفيزوماب هو بيستخدم في البروفيلاكسز اونلي وليس التريتمنت. يبقى احنا برضو كده دي المعلومتين المهمين في الريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. هنتكلم سريعا كده عن الكف والكولد ريميديز، الحاجات اللي هي موضع اسئله في الامتحان. عندي الكف ريميديز يا اما انتي تاسيف اللي هو مضاد للكحه، يعني بيستخدم للكحه الناشفه او الجافه اللي هي الدراي كف. الميوكوليتيك والاكسبكترونت بيبقى عندي ميوكس او بسميها برودكتيف كف، فببتدي استخدم ليها حاجه من الاثنين دول. الانتي تاسف كنا اتكلمنا عن الكودايين باستفاضه، فمش هيبقى موضوعنا بقى النهارده. هنتكلم عن الدكستروميثورفان سريعا كده. هو سنترالي اكتنج كاف سبريسنت، شغال سنترالي، ولو سيروتونين ري ابتيك انهبيتور اكتيفيتي. فاخد بالي من الحاجات بقى اللي هي الاس اس ار ايز والماو والحاجات دي. الدوز بتاعتي مهمه قوي بحفظها. لو اقل من 60 سنه الماكسيمم دوز في اليوم 30 مللي جرام بير داي، ولو اكتر من 6 سنين 60 مللي جرام بير داي دي الماكسيمم دوز، ودي مهمه قوي قوي بتتكرر في الامتحان. الميوكوليتيك عندي بقى كذا ايجنت زي البروموكسين، الامبروكسول، والناك اللي هو الان ستايل سيستاين اللي اتكلمنا عليه ايام الباراستامول توكسيستي. فكل الفكره بقى ناخد كل وان ايجنت كده ونشوف فكرته في ايه. الفكره في البروموكسين ان هو بيشتغل على الميوكو سكريتوري سيل، الحاجات او السيلز اللي بتعمل سكريشن للميوكس، ويبتدي بقى يعمل لها ديسربشن في الميوكو بوليساكرايد ستراكشر الموجوده عندي. فالميوكس اصلا وهو بيتكون بيبقى ليس فيسكس، فهيبقى طبعا easier to expel. فكل فكرته ان هو بيلعب على الفيسكوستي بتاع الميوكس، فبيبقى سهل كده وايزي تو اكسبل بالكحه العاديه. ولكن اخد بالي ان هو ممكن برضو بيعمل لي disruption في الميوكس بارير في الستومك او في الجي اي عموما. فاخد بالي لو العيان عنده بيبتيك ألسر كونترا انديكيتد او should be avoided زي ما هو مكتوب، يبقى كونترا انديكيتد. الامبروكسول كل فكرته ان هو بيعمل ستيميوليت للسينثيز بتاع السيرفاكتنت. السيرفاكتنت دي بتبتدي السيرفاكتنت يعني ايه؟ يعني انتي جلو كده، يعني كانه مثلا بيمنع اي حاجه ان هي تستك في السطح معين. فبيمنع بقى الميوكس ان هو يادهيس فعلا على سطح البرونكيال وول. تمام. فكل فكرته ان هو بيزود فكره السيرفاكتنت الموجوده اصلا اوريدي عندنا من النيوموسايتس اللي هي تايب 2 نيوموسايتس، فبيقلل لي بقى الاديجن بتاع الميوكس في البرونكيال وول. الناك الان استايل سيستاين كل فكرته برضو ان هو بيدخل يضرب في الدايسلفايد لينك او بوند في الميوكس، فبيقلل الفيسكوستي. وطبعا اهم استخدام ليه في الباراسيتامول توكسيسيتي. الاكسبكترونت كل فكرتهم ان كاني بشرب ميه زياده، ان بيزودوا الووتر كونتنت والاماونت اوف ريسبيراتوري سكريشن، فهتبقى حاجه كده بالك، فايزي او ايزي تو ريموف او فاسيليتيت الاكسبال بتاعها. نفس فكره برضو اللاكزيتيف ان هي كانت بتزود الميه فبتزود الكونتنت بتاع الكولون، فبيبتدي ينفخ الكولون فبيبتدي يستيميوليت البريستالسيس. فهي برضو هنا كل فكرتي ان انا ازود الووتر كونتنت وازود الاماونت بتاع السكريشن، فهخلي حاجه حجمها كبير فهتبقى سهل او فاسيليتيت الريموفال بالكحه الزياده شويه. طبعا عندي تو ايجنت اللي هو الجوايافنزين والبوتاسيوم ايودايد، مفيش معلومات مهمه الحقيقه ان انا اعرفها عليهم. الكولد ريميديز بقى اللي هي
كل الحاجات، ولكن المعلومتين المهمين على الزنك والفيتامين سي. الزنك بيقول ان هو might decrease الكولد duration لو استخدم بالكيفيه الصح، ولكن ملوش اي بنفيت لو انا استخدمته قبلها فور بريفنشن. انما لو عندي كولد وانا خدته بالكيفيه الصح هيبتدي يقلل لي الكولد ديوريشن بتاعتي، ولازم استخدمه او ابدا فيه 24 ساعه من السيمتوم اونست، من الاونست بتاع السيمتومز. فدي معلومتين مهمين على الزنك وبيجوا في الامتحان. الفيتامين سي له ليتل او نو افكت على الكورد بريفنشن، برضو ملوش اي افكتفنس لو انا بستخدمه فتره كبيره عشان امنع ان يجي لي برد او كومان كولد والكلام ده، ملوش اي افكتفنس الحقيقه، ومفيش اي دراسات اثبتت ان هو له الكلام ده. ولكن برضو لو استخدم ممكن يقلل لي في الحالات بقى اللي هو انا زي مثلا عند المريض دلوقتي كومان كولد، لو استخدم برضو في فتره معينه قبلها ب 24 ساعه ممكن يقلل الديوريشن بتاعت الكولد بيوم او يوم ونص كده عن العاده. يعني مثلا لو هيقعد 5 ايام لا ممكن يقعد 3 ايام ونص او 4 ايام لو انا استخدمته في الدوز من 1 to 3 جرام بير داي، واخد بالي بس ان هو في الدوزس اعلى من كده مش بريفيرد، لان ممكن يعمل لي سيفير دايريا وكدني ستون بسهوله جدا. وبانتهاء الكولد ريميديز برضو هنبقى خلصنا الشابتر الجميل اللذيذ اللي احنا اتكلمنا فيه النهارده. اي ثينك يعني ان الامور فيه بسيطه مش محتاجه اي حاجه، ذاكروه بقى كويس واسئلته ان شاء الله سهله ومضمونه. بالتوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.